السلام عليكم. معايا سخان الفايلنت ده، كنت عملت لحضراتكم عنه فيديو عن الرداخ. طبعا هو بتاع الحاج عبد الرؤوف. الحاج عبد الرؤوف معانا اهو. هنبدأ كده نشغل السخان الفايلنت ونجرب كده مع بعض. افتح المية. كده يبدأ معايا يقوم السخان. طبعا هنا عشان في الدور الخامس، ثواني بس والسخان اشتغل. وجه معايا اهو السخان. الحمد لله. اتفضل يا حاج. الله ينور عليك. ورأي حضرتك بقى في الشغل كده؟ حاجة جميلة بصراحة، أنت أستاذ يعني. تسلم لي يا حاج. كتر خير حضرتك. شكرا. تمام كده بإذن الله. تصليح جميع سخانات الفايلنت، سخانات المصانع، سخانات الغاز الديجيتال والبوتاجازات. وليد السيد الأشهب مع حضراتكم. رقمي 010 92 55 6175. لو عندك سؤال كلمني في خدمة شغلي. السلام عليكم.